بسم الله الرحمن الرحيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تبعدوا قومي تعالى. الله تعالى وخشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من رواه مسلم إن الله وملائكته يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على